مساء الخير ابو فهد، كيف الحال؟ شلونك؟ طيب. هذا خوي عادل الفقير العنزي. احنا طالعين رايحين البر، عازمين الليله على بر. اي نعم. يعزمونكم ترى دايم. هذا العقيده اللي دايم نتكلم عنها انا. حيا الله حيا الله والله. سير علينا بالحجر مدين صالح. حياك الله، تنور الديره. تطلعون بهالبر؟ طالعين يلا الحين. ها يقول بس تعالوا، يقول يطلعون بكم بالبر كمان. ونعزم الشباب جميع اللي في المملكه، اللي في الرياض واللي في تبوك واللي في المدينه واللي في جده واللي في القصيم. الله يحييكم كلكم. اي نعم. هذا احنا متجهين. وزياد فيصل الفقير يسلمون عليك يا شباب. ابو الله يحييك، الله يسعدك، يسلمك، يعطيكم العافيه، بيض الله وجهك، يعطيك العافيه يا ابو فيصل. شكرا لك، يعطيك العافيه. على فكره انا رجعت العلا اليوم، راجع ان شاء الله بكره ان شاء الله اول ليله بالليل. شكرا لكم، يعطيكم العافيه، بيض الله وجهكم. وهذا طريق تبوك اللي مع المعظم. هذا احنا رايحين الان، شايفين؟ والله في زحمه يعني الحقيقه، سيارات رايحه سيارات جايه. تشوف الجبال كيف ما شاء الله، والشمس غابت. اي نعم. نروح هناك الحين، بيت الشعر هناك والجلسه على كيفك. صلي هناك طول عمرك، نطبخ ونظبط امورنا. تشوفون. مساء الخير يا متابعين، يعطيكم العافيه، والله يكثر خيركم على حسن المتابعه. احنا الان في منطقه مدينه منوره في محافظه العلا في قريه الحجر، وهي معروفه دائما في مدائن صالح. واحنا الان شمال مدائن صالح على اتجاه تبوك. تمشي حوالي يمكن 20 كيلو، يجيك مفرق اسمه مفرق عرده. تاخذ يمين تمشي لك 10 15 كيلو، تجيك صحراء كذا مفتوحه، منطقه اسمها الزميله. احنا الان فيها في ضيافه الاخ الفاضل الكريم شو اسمه، عيد ابن ذباح ابن حمود الفقير العنزي. ونعم الرجل. احنا امس نزلنا له مقطع، والحقيقه لاموني كذا شباب في المقطع انهم ليش ما تعلمنا محمد نروح معك للشباب وتمشينا الديره. الان المقطع هذا طال عمركم لكم وللمتابعين كلكم. الله يحييكم في هذه المنطقه، في منطقه المدينه المنوره في محافظه العلا في قريه الحجر، وهي طبعا معروفه بمدائن صالح. الله يحييكم في اي وقت، الله يحييكم. وحنا طول عمرك الان مضبطين هالذبيحه، جايبها ابو خالد وذابحينها هنيه وحاطينها بالقدر، والان يبغى لنا نص ساعه ساعه ونقلط عليها ان شاء الله. احيي جميع من جاء في هذا المجلس، في هذا بيت الشعر. جايين طبعا شباب من تبوك ومن تايمه من المدينه ومن ضواحي العلا. وعندنا شباب الان بنذكرهم ان شاء الله في المقطع الثاني. طبعا عندنا ضيف عزيز جاي كمان من ضواحي العلا، الاخ الفاضل هذا موجود عندنا، ابو عبد الرحمن البلوي. مساك الله بالخير يا طول العمر. الله يحييك، شرفت المحل. وهلا ان شاء الله. الله يحييك، الله يعطيك العافيه. وهذا طول عمرك الشاب شايفينه الوجار ابدا، هذا 24 ساعه موجود هنا. حتى لو جيت وما لقيت واحد افتح الباب وتلقى الحطب موجود، كل شيء موجود، والولاعه موجوده. بس شو اسمه، ترى هذا طول عمرك تولع على طول الحطب قدام، كل شيء تلقونه ان شاء الله. وهذا معزبنا خوينا عادل الفقير. اي نعم، عادل ناشي الفقير، بيض الله وجهك يا معزبنا. شكرا لك، يعطيك العافيه. وهذا اخوه محمد. مساك الله بالخير طال عمرك. انا من السنوره. كيف الحال؟ يسلمون عليك المتابعين كلهم يا طال عمرك. الله يسلمهم ويسلمك ان شاء الله. وعلى فكره اهل المدينه دائما يعزمونكم، يقول جيب لي اهل العلا هذول. الله يعطيك العافيه. وهذا الاخ الكبير، الاخ الفاضل لنا، عيد بن ذباح بن حمود الزارعي الفقيري العنزي. مساك الله بالخير يا طول العمر. النور يا هلا. كيف الحال؟ الله يسلمك. يسلمون عليك الشباب كلهم. الله يسلمهم. المتابعين يحييهم ويحيوا. مفتوح الجميع. الله يعطيك العافيه، بيض الله وجهك ابو خالد. هذا ما هو بغريب عليك الكرم. طبعا هذا معزبنا. اذا جيتوا بس تعالوا لحالكم، لا تجيبون معكم شيء ابدا، كل شيء موجود طال عمرك. الله يحييك. لا تجيبوا لا مويه ولا ذبايح ولا شيء، كل شيء موجود عند ابو خالد هنا. الله يحييكم يا المتابعين.
تفضل طال عمرك، مساك الله خير، كيف الحال؟ شلونك؟ طيب؟ من وين طال عمرك؟ محمد ونعم طال عمرك، يعطيك العافية، الله يحييك. وعندنا طبعا هنا أبناء المعازيب الموجودين، شوف يضحك ما شاء الله تبارك الله، فيصل بن عياد الفجير. وهذا عندنا واحد طال عمرك، هذا هو نظاراته ما شاء الله تبارك الله. مساء الخير، كيف حالك؟ تبارك نامك هاي؟ نديم كون؟ نديم अली बहुत अच्छा और क्या हाल है? ठीक ठाक, बड़ा मजा इधर आ रहा है आपको? माशाल्लाह माशाल्लाह। अब बकरा खाएंगे? वही مساء الخير يا قربان، كيف الحال؟ سلمون عليكم متابعين كلهم، كيف الحال؟ شلونك؟ طيب عساك بخير. طبعا هذا اخوي الصغير، هذا اخوي الصغير कुर्बान, ये छोटा भाई है मेरा कुर्बान, इसका नाम कुर्बान है, और ये खाला का बेटा है नदीम अली, ये कुर्बान है। और ये जो नारगी खा रहे, ये जो नारगी खा रहे, हाँ هذا اللاهف اسمه اللاهف اليوسفي. طبعا اخونا الصغير محمد بن ذباح بن حمود الزارعي الفقيري العنزي، ونعم الرجل ونعم الخوه، بيض الله وجهك، يعطيك العافيه، مساك الله بالخير طول عمرك. الله يمسك بالنور يا هلا. يسلمون عليك المتابعين كلهم. سلمت وسلم، والله يحيي الجميع. شكرا، الله يعطيك العافيه، بيض الله وجهك. وعندنا الصغير هذا كمان ما شاء الله تبارك. ونعم ونعم، كيف حالك؟ طيب. وعندنا هنا المعي ونعم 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 طبعا عندنا ضيف عزيز كمان جاي من تيمة، الأخ منصور بن قالط الجهني جاي من تيمة. الله يحييك يا أستاذ منصور، والله يحييك في المدينة. أبدا احنا اخوانك هناك، ولا جيت أبدا البيت مفتوح لك أنت واللي يعز عليك. الله يحييك وأعطينا فرصة نخدمك إن شاء الله. عندنا واحد كمان بطل صغير هنا نبغى نتعرف عليه. مساء الخير. مساء الخير، كيف حالك؟ طيب. مين؟ ونعم، كيف حالك؟ تدرس أنت باكستاني أنت؟ ما شاء الله. صف كم؟ بالحجر؟ ما شاء الله تبارك الله. أبوك وين هو؟ أبوي بالبيت؟ إيه. ما جاء معك؟ لا. خلاص نعزمه مرة ثانية إن شاء الله، أوكي؟ شكرا لك. بيكل حالنا؟ عشان تبي تسيي؟ सही أبيك تي؟ بابا कह रहे كيون آيا؟ ये राशि تيك تيك. متابعين يعطيكم العافية. ها حنا الآن رجعنا من مدائن صالح المنطقة الشمالية إلى المدينة المنورة، والمدينة المنورة تعتبر برضو شمالية، لكن الآن في المدينة المنورة. تشوفون كمان في برد، لا تحسبون تقول ما في برد، الواحد يجي ما يجيب معه ملابس داخلية صوف وهذا. ها تشوفونه، ها والدلال والقهوة والشاي والدنيا والنعناع وكل شيء، حتى الحليب الجنزبيل موجود. ها تشوفونه ما شاء الله تبارك الله. الله ما يجعله دائم عامل المجلس اللي هو له، وبيض الله وجهه كثر الله خيره. ها تشوفون كل شيء موجود يعني الحمد لله، حتى التمر. لا وبعد شوي بيجيكم ما تصدقون يوسفي وبرتقال، يعني ما توقع من يجيكم من مدائن صالح. اي نعم، يعطيكم العافيه، بيض الله وجهكم. كان معاكم الرحال الدولي محمد علي بخش، عاصفة الحزم تضامن مع رجال القوات المسلحة. احنا دائم مع الوطن هذا، نعتبره احنا هذا وطننا. اي نعم، والله يديم نعمتها ويديم امنها وامانها في كل انحاء مناطق المملكة العربية السعودية وبلدان العالم. ويا شباب انتبهوا للبرد، انتبهوا للبرد، وانتبهوا. اليوم جتنا رسالة عن الدجاج يقول فيه انفلونزا الطيور، انتبهوا لها كمان. الشاورما والبرجر المهم انتبهوا لها شوي. والواحد طبعا نفسه ما تردح يعني يبغى ياكل، لكن انتبهوا يا شباب، وتدفوا عن البرد. بالله تكفون يرحم والديكم. اخبارك علومك يا خالد فرج؟ اسمعي، الله يحييك بالمدينة المنورة على هالشبة. وبعدين شايفين، ها شوف وهذا طال عمرك. شوف التصميم انت ما شفتوه تراكم. ها هذا التصميم ترى ميدان صالح، القصور اللي كانت في ميدان صالح شايفينها؟ هذه تشوفونها؟ هذه القصور تشوفونها؟ تشوفون؟ ها وهذا مجسم عن شو اسمه، عن طريق قصر الفريد.
اللي بمدائن صالح، اللي ما شافه يشوفه هنا، شايفينه؟ ها ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، الله يديم دائما المجلس هذا دائم عامر. اي نعم. شكرا لكم، يعطيكم العافيه المتابعين، والعزيمه للشباب كلكم المتابعين، الله يحييكم، واللي بالمدينه واللي خارج المدينه واللي بالمملكه واللي خارج من المملكه، ابدا يجون وكل شيء موجود. ها حنا سولفنا قبل شوي عن البرتقال واليوسف، فاذن الظاهر انه ايش؟ وصل. ها شوفونه؟ هذا هو اللي يبي يجي ياكل برتقال. شوفونه؟ هذا من انتاج مدائن صالح، من انتاج مدائن صالح. وعلى فكره انا استاجرت لي مزرعه كان بالحجر بالمدائن صالح، هذا انتاجها هي شخصيا. شوفونها؟ الله يحييك. طبعا هذه ذبيحتنا الان، شوفونها ما شاء الله تبارك الله. شوفون ما شاء الله على استواء، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. الله يحييكم يا متابعين كلكم، الله يحييكم يا متابعين كلكم. ها شوفوني ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، مزودين على الفلفل والحوار اللي ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. يا سلام يا سلام. هنا والله